السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناة Strange Game. اليوم نقدم لكم جوائز Division Rivals وال FUT Champions. السمانة هذه راه ماهوش ملاح، حسبنا rank 3 ما لعبناش، ايتنا لعب من لعب يخرج الماتش كيما صرا مع الاخر في FUT Champions، تلعب أربع تلعب شوي في الماتش يخرج، تكون خاسران 0 خسرتو ما يتحسبش، تكون رابح ما يتحسبش ثاني اللي ما لعبتش. شنو جبت 19 نربحها، قلت راحت كي هذا واش يعطونا. نبداو ب player pick pack. فيها رونالدو مش كي يجيني مستحيل تبان لي. تك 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 بيس كذا division فيني خرا قبل تبان لي. هاي الاخرى الاخرى، يا رونالدو. لا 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 ما بيعش راح كاكاو keep items. راح حلم رونالدو راح. في قلت normal يجي فيها رونالدو. لا لا ما عندي هذا بركة rare ما كان دي زوجة. المهم راح rare gold pack الاول كيفاش تا بورت ياه. We got set. Alright, quick up. جبنا اللاعب الثاني rare gold pack الثاني. بورتس برتغال CM بيزي عندي من قبل thanks، عندي من قبل thanks بابا. اطلع تاني تاريخ ثاني يوم روحو كيكسل 112 خير غير من والو. I got pack self. What go? Go. Do it. No. كيف انا فوت مانشستر فريد. اش يدوي يدير فريد اصلا؟ باش نحط لكم 200. quick sell. بقاو الربعة البلاح ملاح يجينا منهم والو، ربعة ملاح يجينا منهم والو. والكارت ما كانش، فريحة ما كانش. يا برازيل سيديوم يا اوه فيراد فابينيو كان يتباع. شنو ندير بيه؟ تكيوز مش ندير بيك. 29 تباع بليز. رار بلاير باك سكند. اوه وقت I am تشيني لا in for Portugal. Yeah sure براند مزيان ما خيرتوش منيها. انا التشكيلة تاعي الماني، يعني مانيش فرحان به. شوف untradeable. لا شو نشوف stamina مستحيل اللعبة. روح l'équipe سما ماتويدي تباع تباع ربي. Bye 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 ماتويدي، تبانش فيك. Inform ولا نعمة ال inform جيرفينيو. نعم inform numéro 20 في l'équipe. شو ندير بيكم ما نعرف. شو مثل قلنا SBC تاع الاخر تاع الاخر تاع الاخر. يا اطلع تاتا. سمعني كي قاعد نشونجي انا هكا. Quick sell هذا كان يتباع، اسمه جورجينيو يتباع، اسمه الرار ميغا الثاني اللي ماهوش walkout، جبتها قبل ليها يقاوم. جاء الفرج دافيد لويس، جاء الفرج. شكون شكون شكون؟ باكو باكو. باكومبا يي fitness équipe ويل. وهنا ينتهي الفيديو، نلقاكم في فيديو آخر إن شاء الله. السلام.